بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في قناة زملكاوي. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. النهاردة عندنا فيديو مهم جدا، فياريت لو عجبك الفيديو تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصل لك كل جديد. النهاردة هنتكلم عن موضوع مباراة الزمالك وإنبي اللي الزمالك خسر فيها 2-1، ونقدر نقول الزمالك يبتعد عن الدوري ضياع النقطة السبعة. الزمالك في هذه اللحظات يوم حلو ويوم يمر، يوم فوق ويوم تحت. المدير الفني أوسوريو مش قادر يقرأ تكتيك مدرب مصري عادي جدا اللي هو الكابتن تامر من أول 5 دقايق من المباراة. يبقى ده مدرب كارثي بكل المقاييس، لأن هو مش قادر يقرأ ازاي بيفكر مدرب مصري في المباراة ان هو هيعمل عملية دفاعية بس في المباراة. الزمالك في هذه اللحظات بيفقد النقطة السبعة في 5 جولات، يعني بيقول للأهلي وبيراميدز خدوا الدوري، أنا مش بفكر في الدوري أساسا. المشكلة الحقيقية إن الزمالك عنده مباراة يوم الجمعة الجاية هتكون مع زد، والزمالك في تاريخه دائما بيخسر أمام الفرق الصاعدة نقط، وده مشكلة كبيرة بالنسبة لنادي الزمالك. هو ليه أوسوريو دايما في كل مباراة بيغير التشكيل؟ محدش طبعا عارف ليه. بصراحة الزمالك السنة دي هيعاني جدا بسبب أوسوريو وتفكيره وعدم مرونته في المباريات. الزمالك ما كانش عارف يعمل جبهة شمال، ولا عارف يعمل جبهة يمين، ولا عارف حتى يخترق من العمق. الزمالك مش عارف يستفيد من زيزو، ولا عارف يستفيد من مصطفى شلبي في المباراة. وفكرة كمان ان اوباما كان هو رأس حربة وهمي ما كانش ينفع النهاردة قدام انبي. ليه؟ لان انبي بيدافع بكثافة كبيرة جدا وبكثافة عددية كبيرة جدا، وعنده خط دفاع قوي جدا عامله زي القطر كده، فما كانش فيه فرصة ان هو يوجد اي لاعب بيكمل مكان اوباما لما اوباما كان بينزل لتحت. يعني كان دايما زيزو بياخد مكان اوباما لما كان اوباما ينزل تحت، ولكن النهارده الزمالك ما عملش اي عمل هجومي في المباراه. الزمالك كان بيلعب بدون هجوم، كان لازم يلعب بالجزيري النهارده في مباراه انبي. الزمالك كمان يعني كان بطيء جدا في الشوط الثاني، وما قدرش يعمل اي شيء هجومي تقدر تقراه في المباراه. انبي حقق 5 فرص على الزمالك. الزمالك بيعتبر ان هو مخترق دفاعيا جدا من كل الفرق. يعني النهارده لما يكون انبي له 5 فرص محققين في مباراة زي النهارده نتيجة ان مفيش دفاع. الدفاع عندنا دفاع ضعيف جدا جدا، ودفاع بيعتبر مخترق جدا. لازم أوسوريو يغير من اسلوبه، لازم يشتغل بطريقة عادية جدا، ما يقعدش يخترع في الكورة. لان احنا دلوقتي كسبنا مباراتين ورا بعض اللي فاتوا، فكل الناس رفعت من أوسوريو، ولكن انت في هذه اللحظات في 5 مباريات بس بتفقد 7 نقط. انت كده بتقول لي الاهلي وبيراميدز خدوا الدوري، انا مش بفكر اساسا في الدوري، انا مش موجود. وعندك مشكلة تانية كمان، الكونفدرالية السنة دي سهلة جدا ان الزمالك يحصل عليها، ولكن لو فضل أوسوريو بهذه الافكار وبطريقة هذه الدفاع ان مفيش دفاع واي حد قريب من الدفاع يروح يدافع، يعني مفيش خطة منظمة للدفاع، الزمالك هيلاقي مشاكل كتيرة جدا في السنة ديت. فده تحذير لأوسوريو. ده بالنسبة لفيديو النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.